مرحبا، اليوم بدي أعلمكم كيف تعملوا كيكة الزبادي بدون بيض. بس أول ما نبلش اعملوا لايك واشتركوا بقناتي. كيكة كتير طيبة واعملوها لأولادكم لأنها كتير طيبة مسكبة. ويلا نبلش مع بعض بطريقة التحضير. أول شي عندنا 3 كوب من الطحين، ليزرفين من البيكنج باودر، كوب ربع من السكر، كوب وربع من الحليب، كوب زبادي، ملعقة صغيرة فانيليا. نحط فوقهم ربع زيت نباتي، نحركهم بالخفاقة حتى يصيروا بهذا الشكل. فيكم تسووها بقالب الكيك العادي، وفيكم تسووها مثل الكب كيك. أول شي ندهن زيت مشان يلزقوا قوالب الكب كيك، هيك بيصيروا يعني. ونصب خليط الكيك بقلبهم هيك يعني. إذا طلع قليل بنحط هيك حطوا أكتر، بس يعني هالقد حطوا. ندخلهم على فرن حامي مدة 50 دقيقة، وحرارة الفرن 180 درجة. واللي احنا سوينا قالب كيك كمان، كيك وقالب كيك. هلا يعني كنا بنشوف هيك توست هيك يعني نعمل هيك نقطعها هيك، نشيل الفوقاني طلعوا كيف هيك. تاني كلياتهم هيك بتعملوها يعني شوي شوي بتعملوها، بس التوتي وتشيل الدويرة. بتحشوها بالنوتيلا إذا بدكم، أو بزيت الفستق. لا بصراحة نحنا حشيناها بالنوتيلا لأنه أنا بحب النوتيلا. وبتعرفوا شو كمان هيك، أنا بعد كمان بعد ما أعلمكم هذا كمان بعد ما أعلمكم كيف تعملوا كب كيك رح أعلمكم كيف تعملوا البطاقات. استولوا بالكم التوسيس رح تاخلص الكب كيك. هذا بنحط الكريمة هلا هيك من يعني عشان بس تصير طيبة. واللون بينك ما بعرف شلون قدرت اعملها امي يعني. وهيك صاروا كب كيك كتير بيشهوا، وعملوها لأطفالكم كتير حيحبوه، ورح أقولوا شكرا يا ماما ويا بابا. وكمان دول كب كيك مسكبة. وكمان هلا طبعا هي الكريمة الجاهزة اللي استخدمناها تستخدموها بس إذا بدكم تقدموها مباشرة لهذا الكب كيك. أما إذا بدكم تزينون تتركون لوقت التقديم فاستخدموا الكريمة الشانتيه البودرة. أنا اللون الزهر سويتها كريمة شانتيه، بس لأني بدي أقدمها مباشرة استخدمت يعني على السريع زينتها بالكريمة الجاهزة كمان يعني. وهي كمان القالب يلي سويته بقوالب الكرتون، هي حقصها وحتشوفوا من قلبها كيف طلعت كتير ظريفة. بس إذا بدكم تسووها هسه من دون ما تزينوها رشوها بالبودرة بالسكر البودرة. تفضلي جوي. هلا خلص الفيديو، بشوفكم فيديو تاني، وما تنسوا أن تشتركوا بالقناة وترنوا الجرس. أهم شي تعملوا لايك للفيديو، وبشوفكم فيديو تاني. باي.